لا، انا اواجه. اذا مثلا دلع زايد اقول له: لا، هذا من دلعك مو مني انا. لا، انا اواجهه. تواجهين. اي، اذا هو، لان انا عندي مثلا عيالي صوب ابوهم دلع.